السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي بقيتوا خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا روتين زوين ان شاء الله غيعجبكم باذن الله. غادي ندير انا وياكم هكايا الشغيل ديال هذا النهار هذا. عندي واحد ال commande البنات ديال القراش، ان شاء الله غادي نصوبهم انا وياكم باذن الله. اي حاجة غنبارطاجيها معكم، سمحوا لي. واول حاجة غادي نهضر شي شويه، غير واحد شويه، نفتح واحد القوس وغنسدو. ولا بد بغيت نهضر في هذا الفيديو هذا حيت وصلني واحد ال audio اللي هو جارح وبقى فيا بزاف بزاف الحال، وغادي نهضر مادام هما محسين، مادام هما حسوا براسهم في كرشهم العجينة وعرفوا راسهم ماشي عائلة القلب. داكشي علاش صيفطوا لي دوك الاوديويات، وانا غنهضر من هنا وغادي نقول لكم حتى نتوما خواتاتي سمحوا لي على هاد الفيديوهات. ولا بد الناس اللي كتقولوا لي المحتوى ديالك زوين نقي، خليك في المحتوى ديالك، انا خواتاتي معاكم وترب رجليكم. ولكن هاد الفئة هادي اللي هي الدقة كيف ما قلتوا لي في التعاليق، ما غتجيكش من البراني، غتجيك من عائلتك، من المقربين ليك هي اللي غتجيك الدقة منهم. المهم البنات، شي عائلة ما غاديش نسميهم، ما نقولش شكون هما، اللي صيفطوا لي واحد الاوديويات، اقسم بالله البنات ما فيهم ما يتسمع، ما فيهم ما يتسمع. ما بغيتش نسمعهم لكم، ما بغيتش نزيد نجبد في هذا الكلام حيت انا ما باغاش نطول فيه، باغا نسد حيت انا محتوى ديالي نقي وعندي ناس نقيين. المتتبعات ديالي اللي خارج المغرب كتقولوا لي كريمة كتفوجي علينا، كريمة فيديوهاتك زوينين، خلي هاد المشاكل عليك à part. وانا قلت لكم فيديو اللي حطيت قبل، قلت لكم صافي راه ما نوليش نهضر في هاد المواضيع، ولكن اقسم لكم بالله البنات كون نسمعكم الاوديويات اللي جاوني، واحد السب، واحد الشتم، واحد قلة العرض، واحد قلة الحياة اللي ما خلاوليش. المهم بلا ما نقول لكم، المهم شنو ما نقدرش انا اصلا ما نقدرش نقول لكم داكشي اللي تقال لي، حيت مساكن هما محسين، هما بقالهم العجينة، هما ماشي مزيانين، هما ماشي عائلة القلب. المهم انا مازال كنقولها لكم، الا كنتو تحسستوا عرفتوا راسكم بلا نتوما ما مزيانينش، عرفتوا راسكم ماشي عائلة اللي بنادم ينسب عليكم، داكشي علاش صيفطوا لي داك الاوديويات. هي الهضرة البنات والموضوع كله اقسم بالله ما عليهم، اقسم بالله ما عليهم. والناس اللي هذوك اللي جاو عندي ضايفين وداروا لي ديك الخصلة، هما راهم عارفين راسهم شكون هما، بعادين على هادوك كل بعد. هما صيفطوا لي انت علينا، واش بغيتي تسعي بينا، بحال هاد الوقاحة البنات، بحال هاد الوقاحة، واش بغيتي تسعي بينا، الا بغيتي تسعي ديري صينية. بزاف عليكم، بزاف عليكم، حتى نمشي انا نسعى ونكون قناتي فيها ساعيه. ما عمري في حياتي ما غادي نديرها، وما عمري المحتوى ديالي ما يكون هكا. انا قناتي زوينة وكنخدم عليها وكنتقاتل وكنخدم بعرق كتافي، بعرق كتافي. الا بغيت نجيبها حلالا طيبا كنجيبها بعرق كتافي، وكتشوفوا هادشي كله معايا في الفيديوهات. ما خليت خدمت قراشل، ما خليت خدمت كيكات. المهم كنتقاتل على ولادي، وماشي عيب الخدمة، ماشي عيب القناة، ما ديرها غير لاله ومولاتي. انت بعدا ما تقديش ديري قناة حيت ما عندكش الجرأة باش ديريها، وما عندكش الكلام الزوين الخلوق اللي غادي تواصلي معاه مع متتبعات اللي تيتبعوك وتيحبوك. راه ماشي بالساهل باش بنادم يدير لك abonner ويدير لك like، ماشي بالساهل الا لا بغاوك. المهم البنات ما خلاوليش فواحد الاوديويات وراهم مازالين عندي، وغنخلي دوك الاوديويات حيت سبوني، ما نكذبش عليكم، حيت قلوا من العرض ديالي، حيت ردوني مستوى ديالي. المهم ردوني بحالي انا بنت الزنقة بهاد المنعه، بهاد الهضرة هادي. المهم سمحوا لي البنات، انا يلاه دابا عادة قريت داك الاوديويات وراني باقا مأثره، والله الا راني خدامه على راساتي. كيف ما قلت لكم عندي واحد ال commande وهما جاو عرفتوا عقلي برزطوه لي، ولكن ماشي مشكل. ما يستاهلوش ندير عليهم موضوع، ما يستاهلوش نهضر عليهم، ما يستاهلوش نقول عليهم عائلة. مع احتراماتي العائلة الزوينة اللي كتبغينا ونبغيوها، ولكن اللي انا تنقولها لكم وكنعاود، شوفوا اللي ما يبغيناش نعدهم لكم بالصبع اختي، اللي ما يبغيناش واللي ما يرضاش بينا واللي ما يجيش عندنا بقلبو صافي ما عندنا ما نديرو به. انا كنقولها لكم من هذا الفيديو، لا كنتو تقرصتوا، لا كنتو حسيتوا بكرشكم فيها العجينة، غنقولها وغنعاودها وغنعاودها، الا حسيتوا بكرشكم فيها العجينة ما تعاودوش. الا فيكم نتوما الذرة ديال الانسانية ما تعاودوش تفرجوا في قناتي، حيت القناة ديالي ما دايرهاش العائلة، العائلة عمرها ما تبغي لنا الخير. انا دايرها الناس الزوينين الحمد لله يا ربي. شوفوا الناس فني، الناس غزالين، ما كنعرفهم ما كيعرفوني، صحاباتي صديقات ديالي كيصيفطوا لي. كادويات، هدايا. هما كيتعاملوا معاك وكيصيفطوا لك هدايا، وتنشكرهم من هنا كل وحده باسمها. وهبطوا غير التعاليق وشوفوا شحال من اخت كتبعني على خارج المغرب، في الغربة كيتبعوني ناس جالية المغربية. تحية ليهم كبيرة وكبيره وكبيره بزاف بزاف. هما عائلتي وهما حبابي، والحباب اللي ما يهزوش بيا والحباب اللي ما يحسوش بيا ما عندنا ما نديرو بهم. انا مازال كنقولها لكم. صافي البنات، غادي نجمع وغنطوي حيت ما نعطيهمش اكثر من قيمتهم، ما نعطيهمش اكثر من قيمتهم. سمحوا لي البنات، الناس اللي ما باغينش هذا المحتوى ولا بد البنات غنهضر، حيت كون بغيت نتعاير كون بقيت كندي معاهم ونجيب في الكلام في التليفون. لا، انا بغيت غير نقول نوصل لهم message، وانتم اخواتاتي تشوفوا هاد الناس على حقيقتهم، حيت ردوني البنات ساعيه، ردوني خصني ندير صينية ونخرج نسعى، وبزاف عليكم. انا ما نقدرش نديرها حيت داكشي اللي رديتوه فيا فيكم نتوما، حيت كون ما كانش فيكم نتوما ما ديروش في الناس وتردوه في الناس. وما نسمح لكمش، وغادي نتابعكم عند الله سبحانه وتعالى. انا ما غندعيكم ما والو، خليكم منكم الله، حيت دوك الاوديويات يشهدوا عليكم. والحاجة الوحيدة اللي غادي نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. يلا الحبيبات ديالي نرجعوا لروتيناتنا. الطاقة الايجابية حداقه، هذا هو المحتوى ديالي. المحتوى ديالي ماشي ديال المعاطيه او ماشي ديال المعايره. كون بغيت المعايره كون طلعت شحال هادي، ولكن انا غادي دقه دقه مع الناس الزوينين. وكنتمنى منكم متتبعات تقولوا لي منين نتوما كتبعوني، كتبوها لي في الكومونتيرات كاملين، صحاباتي كاملين بانوا وكتبوا في الكومونتيرات. تحية لكم كبيرة وكبيره بزاف. خليتكم غنبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. المهم الزوينات ديالي، اليوم كيف ما قلت لكم صونات لي واحد السيدة حتى هي متتبعه ديالي الله يحفظها. المهم قالت لي يا كريمة ديري لي قريشلات، عندها العرس بنيتها الله يكمل عليها بالخير. وراكم عارفين حنا عندنا العادة ديالنا فاس الغد اللي كنديو الفطور العروسة. ايوا قالت لي ديري لي هكا قريشلات من شغل يديك. مسكينه. وصافي اتصلت بيا قلت لها هي الاولى بسم الله. انا فرحت، انا كنبغي نخدم على راسي بدراعي. مرحبا والف مرحبا، واللي بغات شي حاجة اتصلوا بيا. دائما كنخلي نمرتي في العنوان اولا في اول تعليق. اتصلوا بيا خواتاتي، بغيتو مسمنات قريشلات كاع اللي بغيتو، مرحبا والف مرحبا نصوبهم لكم. منها كتعاونوا اختكم كريمة، منها ديو شي حاجة اللي هي زوينة وديال الدار. هادشي اللي كاين اختي، كندير الاشهار راسي. ها البنات كندير الاشهار اختي راسي. المهم الحبيبات ديالي شفتوني شنو درت؟ درت اختي الجنجلان ودرت النافع ودرت اخواتاتي واحد ال sachet ديال ال vanille وواحد المعيلقه كبيرة ديال الخميره وكاس ديال الزيت. وتما البنات ديروا نتوما واحد الزليفه ديال السكر سنيده. المهم انايا هنايا عندي القياس ديال 1.5 كيلو تقريبا ديال الدقيق، 1.5 كيلو. المهم هادو هما المقادير اللي درت. بغيت غير نشارك معكم مقادير باش ما تقولوليش خواتاتي تبقاي تشاركيهم معنا بعد مرة كنكون عاجناهم ولا كتقولوا لي لا شاركي معنا المراحل من البداية. صافي هذاك الشيء علاش شاركتهم معكم خفه زربه. المهم الحبيبات ديالي انتم راكم عارفين القراشل ديالي انا ما كندلكهمش ليكم، ما كنضربش فيهم تماره صراحة في العجينة ديالهم. صافي كنحاول ندخل داك المواد اللي درت في الدقيق ونبسبس مزيان الطحين. ودرت البنات معلقه ديال الزبدة، ما درت لا بيض في العجينة لا حتى شي حاجة. كيجيو قريشلات ولا قرص فنين واعرين، جربوهم بطريقتي زوينين. وعاد البنات راه ما لقيتش عندي الزهر اولا ديك ال sachet ديال الزهر حتى هي كتجيبهم زوينين بزاف بزاف. المهم ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يعجبكم فيديو ديالي اختي ديال الطاقة الايجابية ديال الحداقه. المهم البنات المتتبعات الوفيات ديالي راه غتشوفوا من دابا الفوق غير الطاقة الايجابية اختي. شوفوا البنات انا قناتي راه ماشي المعاطيه، غنقولها لكم وغنعاود، ولكن اللي قلب عليا راه ماشي ديك كريمة الدريويشه اللي غتركبوا فوق منها ولا غتحقروها. ما تحقرونيش اخواتاتي، راه خرجوا لكم غير الجيش ديالي، الجمهور ديالي الحمد لله اللي عندي في هذه القناة يكلموا لكم في التعاليق. والله الا راه عارفني زعما انسانه درويشه وغادا جنب الحيط، ولكن مساكن فاش كيشوفوني تظلمت راه ها اللي كيصوني عليا في الخاص، ها اللي كيكتب مساكن كومونتيرات زوينين في التعاليق. والهلا يحاشمنا انا راه التراب ديال الناس اخواتاتي، التراب ديال بنادم، ولكن ما يحقرونيش وما يتعداوش عليا ولو يكونوا ماشي من العائلة. المهم البنات شوفوا تبارك الله خليتها غير شي شوية، عرفتوا البنات عجنتها بكري شي شوية وخليتها هكا خدات وقتها وارتاحت البنات. العجينة بلا ما تجريوها بزاف، يسحب لكم راه زعما لا جريتوا العجينة راه كيجيو مفشفشين، لا هكا خليوها ما تكونش تلصق في اليد، خليوها اختي تكون تتجمع بكل حرية، يعني ما تلصق لك لا في يديك كل حرية، خليوها هكاك وصافي. التعبير راه كيمشي البنات. المهم قبلوا على موجود وصافي. المهم هانتوما كندير بحال كندير مسمن بحال هكاك اختي. نحاول اخواتاتي، انا دابا راه واخده العبار في عقلي، ما بقيت لا كنوزن لا والو. هنا البنات كنوريكم قهيوتي، كندير اختي القهيوه باش نفطر. المهم سبقت هادشي هو الاول باش هكا. السيدة قالت لي 12 ان شاء الله يا ربي 12 غنكون جيت لهم باش نديهم. صافي قلت لها 12 اختي تلقايهم واجدين موجودين. المهم درت انا الكمية شوية زايد باش نخلي لوليداتي، اي حاجة درتها لشي اخت ولا اللي طلبوها مني كندير لوليداتي واحد شوية باش ما يبقاش عينهم معاهم. ما كيجيو بصراحة الله فنينه البنات هاد الكريسات هادو هكايا. ديري فيهم زبيده ولا ال confiture ولا فريميجه للوليدات، راه واعرين. وشي حاجة ديال الدار اللي تيكونوا هكا مقومين، راه ديال الزنقة ولا ديال المهم اللي كيتباعوا في محلات راه ما كيكونوش بحال ديال الدار على حقهم وطريقهم. واخا تشريهم كتاكلي بحال l'éponge. هادو راه واخا يباتوا لك واخا يبقاو يومين 3 ايام ما تخافيش عليهم، غير سدي عليهم هكا في شي بواطه وخليهم. ولا درتي شي كمية كثيرة فرقي اختي وديري شوية في ال congélateur وشوية خليه لوليداتك. هادشي اللي كاين. المهم البنات انا بديت هكايا كنكرصهم غير شي شوية حيت درتهم صغيورين هكايا جايين حليلوين هكا صغيورين. صافي البنات انا بديت كنحط في اللاطه. من بعد اخواتاتي درت شوية ديال الحليب مع بيضة كاملة، درتها كاملة راه كيما ديروا صفر كيما ديروا البيضة كاملة. صافي وكندهن وغادي نرش عليهم شوية ديال الجنجله، نخليهم البنات يخمروا، ما نخليهمش يفوتوا فيهم الخميره، حيت البنات فاش كيفوت فيهم الخميره هاد الكرص ما كيجيوش زويونين. صافي تشوفوهم طلعوا ما يفوتوش قانونهم، عاد راهم الصهد دغيا دغيا كيخمروا لنا. نبداو اختي نطيبوا. انا في هذه المرحلة هذه راني غير شوية بديت نطيب على ما كملت كراس، حيت تبارك الله درت انا كمية شوية كبيرة. على ما كملت كانوا الاخرين الوالا اللي درت خمروا بديت كنطيب. صافي الزوينات ديالي انا غادي نطيب البنات الكريسات ديالي وغنشاركهم معكم تشوفوهم كيف ما جاو واعرين. انا راه بديت معكم فيديو ديالي بالقريشات هما الاولى على حسب اخواتاتي، بديت بهم في الصباح. ايوا نتوما تشوفوا اخواتاتي، ها نتوما يا اختي والقراشل ديال الحادكات. البنات الله الا جاو فنين وربي ما حشمنيش، طلعوا شي حاجة غزاله. انا كنبغي البنات ملي كنخدم شي حاجة كنبغي نعطي فيها اكثر من اللي غناكلها انا ولا وليداتي، تنبغي يدي بنادم الحاجة اللي غادي يشكرني عليها، وراها تيقول لك الله يرحم من عمل عملا واتقنه. المهم كملوا نتوما كما قلت لها قولوا اياه بحال هكا اختي. ايوا صافي الحبيبات ديالي راني طيبت اختكم حادقه وجدت كلشي بكري. ودابا البنات عاد نمشي نعجن انا خبيزي وعاد ندير اختي الغدا. بانت لي البنات غير بصاره هي اللي خفيفة ما غاديش تعذبني، هي اختي اللي غادي ندير الغدا. وصافي وان شاء الله نشارك معكم غديوتي ونشارك معكم بساطتي. وهاد الحنينه اللي كتشوفوا في يدي البنات راني حنيت الميمه ديالي الله يحن عليها ويشافيها لنا. دابا نشارك معكم التالي الفيديو القيطه اللي صورت عند امي. المهم هنا تشوفوا بعدا القريشلات البنات كي جاو، والله الا البنات الا جاو شهوة منهم، شهوة خواتاتي منهم. ايوا اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، واللي بغات شي حاجة غير نصاوبها لاختي بلا ما تخلصيني ما حتى شي حاجة، غير تواصلي معايا والله حتى نصاوبهم لك. نتوما راكم خواتاتي وصحاباتي، ويكفيني داك الكلام اللي كتقولوا في حقي، يكفيني دوك التعاليق اللي كيوصلوني. الناس كيعرفك بهم غير هذا العالم وكيبغيوك حبا في الله، ماشي بحال شي وحدين اللي تيكونوا من دمك وكيقولوا لك شي كلام اللي تيبقى لك في قلبك تيحفر. المهم خواتاتي الحبيبات انا راكم كنجي نهضر لكم شنو دايرين فينا بزاف ديال الناس. راكم اش غنقول لكم، تقولوا لا حول ولا قوة الا بالله، ولكن انا كنخلي كل واحد يخلص الله. يكفي عندي ميمتي، يكفي عندي خواتاتي، خوتي، الدراري. حنا الحمد لله مكونين واحد العائلة زوينة غير بيناتنا، وتلقاونا دائما ضاحكين، حاطين بريري داتاي وكنضحكوا، حاطين قهيوه وكنضحكوا، وبالبساطه عايشين. حنا عندنا القناعة في قلبنا، القناعة اللهم لك الحمد. واللي كيحسب راسو كبير واللي تيحسب راسو ما عرفت شنو عنده، راكم غتديو غير شبر، غنتقادو ربي غيقاددنا غدا يوم القيامة. كنا غنديو شبر وربعه الاصابع. ما تحسبوش راسكم راكم شي حاجة، ما تحسبوش راسكم، خليكم تراب الناس. من تواضع لله رفعه. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي، حيت انا عندي ناس اش غنقول لكم، ما شاء الله عندهم الخيرات، عندهم الاراضي، عندهم الطوموبيلات، وكيقولوا لي حنا التراب ديالك اختي كريمة وعزيزه علينا وكنبغيوك وكنديروك في البلازما ونتفرجوا فيك. اي ولا حول ولا قوة الا بالله. عندي ناس زوينين يكفيني هادشي. المهم الحبيبات ديالي ها نتوما، ها ال commande ديال السيدة واجدة، يلا سلامات، نتسناها غير تجي ان شاء الله نعطيها لها. وانا خواتاتي غادي نمشي نوصل داك الطبيصلات. المهم ننظف كلشي، راكم عارفين مع ما درتهمش داك الكاغيط اللي كيدخل الفران. صافي ولا بد نغسل طبيصلاتي، نفعوني البنات. هذاك الطبيصلات ديال الفران ديال الضو حتى هما جبتهم وغسلتهم ودرت فيهم، عاونوني يعني 4 طبيصلات وواحد صغيور هي 5. صافي دغيا دغيا ساليت. ايوا صافي الحلفه السلكه البنات كتفكني ملي كيكون هكايا بلاصة القريشلات ولا شي حاجة اللي هي غادي تجيك صعيبة بحال هكا بديك الشتيمة تصاوب دوك الشتيمة اللي كنغسلوا بها المعينات ما كتفكش صراحة. الحلفه السلك شاريها البنات ما كتصدي ما حتى شي حاجة. عرفتوا شريت 3 ديال الحبات في واحد الباكيه، مازال كنستعمل وحده والله ما تصدات البنات الصراحة. شي حاجة اللي كتكون qualité ما تخافوش منها. المهم زوينة صدقت لي، موالفه كنشري وحيده بدرهم كيصديو البنات. صافي الحبيبات ديالي انايا كيف ما شفتوني ساليت وجات السيدة وعطيتها السليعه ديالها وخلصاتني، الله يكثر خيرها ويخلف عليها. وشي حاجة اللي كتكوني خدمتيها بعرق كتافك يعني كتفتخري براسك. الخدمة ماشي عيب اخواتاتي، الخدمة ماشي عيب. وحتى هاد القناة انا حاسبها خدمة، وان شاء الله غادي تطلع قناتي وغتشوف النور. وهاد الناس اللي كيعايروني بقناتي، هاد الناس اللي ما باغيينليش الخير، هاد القناة هادي محبوبه عند الناس الزوينين اللي عارفين بقيمتي وبقيمتها. وهاد القناة ربيتها بحال شي bébé وغادي تكبر شوية بشوية، وبغيتو ولا كرهتو غتشوفوا اختكم كريمة في اليوتيوب. انا ما كنهضرش على الناس الزوينين اللي كيبغيوني، تنهضر على الناس اللي ما تيبغيونيش واللي كيشوفوا فيا واحد الشوفه خايبة، اللي كيدخلوا الفيديو ديالي غير باش يبرقوا، غير باش يهضروا هضره خايبة، باش يكتبوا commentaire خايب. انا غادي نقول لكم غير ما كنتوش كتبغيوني وما كنتوش كتحملوني راكم غتشوفوني اليوم وغدا. انا اصلا كنحط فيديوهات يوميا يوميا، كنخدم على هذه القناة وكنخدم بعرق كتافي. وهذه القناة هذه ماشي انا الاولى ولا انا الاخرى اللي دايرة قناة، ناس قبل مني وقبل من بزاف ديال الناس دايرين قنوات، ومنها واكلين وشاربين ومنها تبدلت حياتهم من الاحسن. وحتى انا ان شاء الله غادي تشوفوني الفوق الفوق، مادام من الناس زوينين داعميني، مادام صحابات فنين كيبغيوني وكيتواصلوا معايا وتيقولوا لي محتواك نقي زوين. انا هاد الناس هادو يكفيوني، اقسم بالله حتى غيكفيوني. وكنشكرهم من هذا الفيديو وكنقول لكم تحية لكم كبيرة وكبيره بزاف من عند اختكم كريمة. نتوما عزاز وعلى راسي وعلى عينيا، وانتم اللي مخليني نزيد القدام بكم. وبعد فضل الله سبحانه وتعالى هاد القناة غتشوف النور اكيد اخواتاتي، اللي جاي غيكون احسن. البنات هاد الفليفلات الحارين غسلتهم، عرفتوا كنت غنشاركهم معكم دابا، ولكن الفيديو جايني طويل ما نزيدش نكثر البنات، فوت 20 دقيقة، وفيديو فاش كيطوال ما كيتشافليش من الاول حتى الاخر. لهذا خواتاتي هما غياخذوا شوية ديال الوقت، غادي هكايا نديرهم في القريعات ونشقهم شي شوية باش تخلي ليهم مليحة والزيت. المهم فيديو الجاي ان شاء الله، حيت طلبات مني واحد المتتبعه قالت لي كريمة ولا بد تشاركي معنا الحار كيفاش كتحتفظي به، غادي نشاركو معاك الحبيبة ديالي، كوني هانيه ان شاء الله، طلباتكم على الراس والعين. المهم البنات هنا الغديوه ديالي اختي المتواضعة. هنا البنات درت sautéت واحد بطيطه وخيزو البنات، سلقتهم ومن بعد sautéتهم في شوية القزبر والثومه وشوية الكمون وشوية الحار، عرفتو جاو فنين، جاو غزلان اختي البطاطا مع خيزو. وما عنديش البنات اللوبيا الخضراء حتى هي كتجي واعرة معاهم. المهم شليضه وصافي. واختي البصيرة ديالنا زويته بلديه اختي، محلاها البصاره بالزيت البلدية، واخا الصيف اختي، ها هي الحبيبة ديالي، واخا الصيف راه حنا كناكلوا البصاره، كناكلوا القطينيه اختي راه مهمة. وشوفوا البنات كل نهار ورزقو، مرة اختي نديرو طويجين، مرة نديرو مريقه، مرة نديرو قطينيه. وهذه هي ماكله اختي الدرويش، حنا غير دراوش الحمد لله، الله يحشرنا مع الناس الدراوش والفقراء، امين اخواتاتي، حتى نتوما قولوا امين. المهم ها نتوما البنات هذه بطيطه جات على مزويناتها اختي، وشوية د العنب صافي، هذا ما كان. المهم الحبيبات ديالي الفيديو ديالي مازال طويل، عرفتوا علاش؟ حيت راه صورت اللقطة مع ميمتي وبغيت نحطها لكم في هذا الفيديو، حيت هضرت انا وياها هكا، بغات شوية د الحنة وامي مريضه وهذا، بغيت ندير لها خاطرها ونشارك معكم شي شوية. المهم غير كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، غنشارك معكم كل شيء حيت نتوما وليتوا وحدين مني. ها البنات كنحني الميمه باش ربي يحن عليها ويشافيها لنا ربي من يديتها، عرفتوا؟ واخا قالت لك بلاش، قلت لها ديري حنينه كمد لك بها رجليك ونديو الرضا البنات، رضا الميمه، يا ربي شافيها لنا يا ربي. ودعيو لي مع ميمتي البنات، راكم دائما كتسولوا فيها وكتدعيو معاها. ايوا انا كنحني لها الحنينه اختي، نتمنى من الله تخرج لها، حيت راه كتبغي الحنة تكون كي كتبغيها امي دايرة خارجه. لا ملي كانت الصحة مو دابا بنيتي كيما بغات. ايوا سيري مهندسة حبيبه، هكاك. ربي يشافيك. آه. ربي يشافيك آمين ويعافيك ويخليك آمين. لينا يا ربي، امين. ايوا رجاك الله بنيتي، هكاك بنيتي يعني. ويديا واخا يوليو فيهم حموريه. هذيك. معليش، اي سبحان الله العظيم، هاد فاش كنغطس يديا في صبعاني ما تيعجبنيش هناك. علاش؟ عرفتوا شحال هادي ما حنيت البنات؟ شحال هادي كنت شاركت معاكم، كنت غادا لواحد العرس ديال بنت خالي، عقلتي امي؟ ديال عثمان. ديال عثمان. من تما جمعي صبعانك. وانا فركتهم لك بالعين. لا، ما تفركتيش دابا، سمعي الهضره، انايا الحنايه دابا. هي. قال لك الحنايه عمشه والحنه حرشه والعروسه فيها بتفتك، هي ليا دابا. دابا انتيا ما يكونش فيك بتفتات. انا اللي فيا بوتفتات. دابا انت اللي فيك بتفتات. هي بنتي، صافي، سبحان الرحمن. اه صبري، انا نساوي لك. شوفي تخرج امي. ايوا بخاطرها. والله كما الا شوفي سبعاني ها. كما تغير ليا بنيتي، علاش على عزت عليا الرمية. لا، ما صرفيهاش شي، دوري لامي تهضر مع المتتبعات ديالي، راهم تيسولوا فيها مساكن. الله يسول فيهم الخير بنيتي، الله يكثر خيركم ويخلف عليكم، دايو معايا بنياتي. ها انتوما مسكينه الميمه يديتها كي باقا. راني معلقاها في عنقي يا بنيتي. عرفتوا البنات، 15 يوم دابا راه حيدنا لها الباندا، وهاد النهار كانت كتصلي ودات خويا وقاصها المرفق ديالها. المرفقي دابا. عرفتوا بحال اللي ضربنا كلشي في الزيرو، دابا خصنا عاد نرجعوها للطبيب نشوفوا عاوتاني هاد اليد. وها سالات البنات، غنوريكم يدي كي ولات. شوفوا البنات، شوفوا، قالت لك كتنقط اليد اللي مريضه. يلا كملي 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 اختي كملي. ها انت، ها الرجلين راهي ساليتهم لها. ها انتم البنات، راه حنا جالسين غير في واحد البريريكه عند امي. ها حيت عرفتوا علاش البنات كنحني لها هنا؟ اول حاجة على الصهد كنجلسوا هنايا، وثاني حاجة خويا ما كيحملش ريحه الحنه، ما بغيناش ندخلوا للدار نحنيو، خرجناها مسكينه غير لهنا. ايوا المهم راه حنا جالسين، راه واحد البايله هنا. ايوا وصافي، راني حنيت لها رجليها. ها شوفوا البنات، قصصت لها اختي، درت لها التقصيص. غنوريكم يديا كي ولاو حمر. هاكا سناء، ها تشوفوا يديا البنات كي خرجت لي الحنه، كتخرج امي، غتخرج لك على مزينات. راني نحني لك حتى اليد الاخرى. لا. علاش؟ محمد ما تيبغيش الحنه. دابا عرفتوا شنو البنات؟ الله يا وليد، شوفوا زياد ولد اختي، شوفوا تيقتلني. ها انتم مشهودة مشاهدين، انا نضرب امك. شوفوا خرجات لي حنة، والله الا توحشتها. قلت لواحد بنت خالي حنايه، قلت لها خليني غير هكا نطلق داك الفريج جا معاه ونصاوب الدنيا وحنيني حنينه ان شاء الله. دابا نشارك معكم فيديو. جلسي يا ولد الذين، جلس، قتلتيني. شوفي غير شوفي. سلم. ايوا صافي، ودابا المهم مسكينه راه شمت حنينه، كتحماق عليها، كتشم الحنة كتبدا دير هكا في نيتها. اييه. غير صاوبي، هودي رجليك شوية باش تصوري بلا ما نصوروا الخيخ. صودي رجليك لتحت. لا ما تتبانيش كاع، واش انا هبيله نصورك؟ سير زيد حيد. خا. ايوا دابا البنات كتسقيها لها، دارت لها شنو درتي لها سناء؟ لا، شوية ديال السنيده وشوية ديال البزار وصافي اميها. باش تسقيها لها تخرج، تسقيها لها باش تخرج لها زوينة. وقيلا بركة عليك باش ما زيد. لا، بركة عليك. يبسات بعدا شوية. يبسات. عرفتوا البنات معايش كنصوروكم هذا الفيديو؟ عرفتوا راها 11 ديال الليل، حنا تعشينا غير هنايا. ايوا وحنا جالسين مع الميمه على ما نجمعوا لها رجليها، نديروا لها التقيشرات ونمدوهم لها وصافي، ونجمعوا لها الدنيا انا واختي سناء، عاد نمشيو بحالاتنا، حيت حنا اللي قراب. ها ماما يدك.